اليوم راح نسجل لك معاش. او يا ابو فاضل يحط الرزق والعافية لكم كلكم. خاف تقول هذا عوده يمه. وش تقولون؟ مو بس انا. لا والله. لا والله الله يعطيكم كلكم. الله عليك حجي. يا ليش؟ اللي بالعازات يا ابني خذها رب العالمين يفتك منها. لا لا عفو عليك. عمرك طويل. شنو طوله؟ يقومونه ويجعدونه. عم الله عليها يعطيها العافية. من عم الله عليها؟ خيتي. خيتك؟ هسه انت وياها قاعدة؟ ايوه انت وياها. داريتك؟ اي بالله داريتني، تعوفها من حلقها وتحطها. الله يجزيها بالخير. اي والله اي والله. لا قلت لها هيك السود انت تخبر. تقول اختي بنت امي شلون تقول لي ليش؟ ما حد ظلت بس هي؟ اي والله ماكو. كيف الحنين؟ حنين؟ رب العالمين جايها الحنين. ماكو غيره. اي والله اي والله اي والله يا هاي رعشه بيك مستمرة؟ اي والله كون هي هاي ما هي عندي. لا اطلع وين؟ بعد الشباب انت؟ لا شبابي ايش؟ هو بعد الطاح السن طاح والشيب لاح. وانت فاهم يا بعد امي واهلها. ان شاء الله الصحة والعافية وطولة العمر يمه. يا لا يا يمه ادعي لي يا بعد روحي للقاعدة. شو القاعدة؟ للقاعدة اروح احسن لي. لا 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 لا. لا لا لا. يما بيك البركة، البخت بيك. ما يخالف شلون؟ بس انا ما اقدر يا ابني اعذب بيتي. هي اختك ايش عذبتيها؟ عذب بيتها. شوف هسه هي ناطره تباوع لك. اي خاف اقوم خاف اطيح. اي هي زرجتني زرق وانا بعد اصيح اقول لها خاف اطيح. دوم يمك. اي والله بغرفتنا هذا بيتها. هو لها. حجي قرايات الحسين تسوين؟ اي دوم تسوين؟ اي اسوي. لا بال شو اسمه؟ مواكب. اي بالمواكب. هنا قريب عليك المواكب. اي اي. طلعين تخدمين الزوار؟ لا وين بعد. قبل صحيح اخدي. ودك تمشين وياهم؟ والله ودي امشي وين ما تشاء بس كون امشي على ريالات ريحي ما الرعشة شاتلتني يمي. اي حجية 100 سنة عمرك. ها 100. اي ما قابضة راتب بيها من الدولة؟ لا والله. احد يجيب لي وانا لا اندل قبل. هم اندل واخاف. تخافين؟ اي اخاف. ليش اضمها؟ احنا اليوم راح نسجل لك معاش. او يا ابو فاضل يحط الرزق والعافية لكم كلكم. خاف تقول هذا عوده يمه. وش تقولون؟ مو بس انا. لا والله. لا والله الله يعطيكم كلكم. هسه راح نسجل لك معاش حجي. يطول عمركم. هاي هده من الله ومنكم. ايه انا تعال امر. اي والله هاي هده هيك وعود اغبضاني. ايه ومن على الوادي بعد لا تحكين وياي. ايه هذا راتبي من الحكومة. ها شلون؟ بعد تحكين معلق وياها. يا معلق. ايه المن يا فلان؟ لا هسه عرفني. طمع بالراتب؟ ايه والله قشرانه يا بعد روح فدوه. لا استغفر الله. لا يا بعد روح فدوه. استغفر الله. المنية. ايه سمع بالراتب؟ وطمع لا تعطيني حطي بيدي. صريه انصر. يا لا الها لا. الك؟ لا انا قايمة وجاده منها هسه والله. تطير اختك؟ اي والله اي والله تستاهل. تعال استاذ عباس. وذول الوزارة وزارة العمل راح يسجلون معلوماتك. اي عليكم السلام يا بعد عمرك. شلون صحتك؟ والله يحفظك ويطول عمرك ان شاء الله. شو يطول؟ الله يخليك. الرعاش يطول بعمرك. طلع لك راتب. طلع راتب. يا عساكم سالمين ويستركم وعليكم وعلى عويلكم. الله يسلمك يمه. بعد قلب. يلا سجلوا معلوماتها.